اسمعني بارك الله بيك، هذا المسأل وساعدني بالجواب يساعدك امام الحسين دنيا واخره. اخاف من اعوفك، اخاف من اعوفك بعد ما اشوفك، اخاف من اعوفك بعد ما اشوفك، اذا ما تجيني اقدر ظروفك. طويلة رحلتي واخاف برجعتي بعد ما اشوفك. هو المستاهل طويل بس ان شاء الله زينب تساعدك وتساعدني بالجواب. بارك الله بيكم. اخاف من اعوفك.